عصام عبد العاطي. لعبت في الاهلي 3 مواسم، وبعد كده سن 13 و14 و15 سنه، وبعد كده اتنقلت لاتحاد الشرطه وقعدت فيه 9 سنين كابتن فريق اتحاد الشرطه. في الدرجه الرابعه كمان، الدرجه الرابعه وثالثه وثانيه واولى الحمد لله. بدات سنك صغير؟ انا لاعب 16 سنه مع كابتن علاء عايد اللي هو مدير الفني التحليلي. 86. بالنسبه بقى للنادي المصري والله ظروف النادي المصري ان انا حصلت لي اصابه طبعا في الموسم اللي فات بعد الثوره، فجه مسؤوليه اتحاد الشرطه شالوا هدوم خالص طبعا من عصام، وقرروا ان هم قالوا ان الاصابه دي بتاعت عصام خلاص الكوره طبعا. جيت الحمد لله عملت العمليات ونجحت، والحمد لله انا بعد عدم الرضا مني ليهم ان هم ما وقفوش مع عصام، الحمد لله يعني انا مستر كامل كلمني وكابتن طلعت وقالوا لي ان احنا هنشترك في الشرطه، قلت لهم لا اتحاد الشرطه هيسيب عصام فري، والحمد لله جبت فري يعني. سنتين. الحمد لله يعني انا شفت كابتن طلعت وكذا فني ومستر كامل كمان. انت بدات مع المصري في المعسكر؟ بدات 6 شهور. تمام. في 3 شهور معاك. ايه الاجواء اللي لقيتها جوه النادي المصري؟ لا ولا زي ما كانت الفكره في دماغك ولا اختلفت؟ لا بالعكس، يعني انا كنت اتمنى في يوم من الايام ان انا العب في نادي جماهيري بالذات نادي محترم زي جماهير بورسعيد، بس انا عايز اقول ان الجماهير برضه ليها موضوع ايجابيه وسلبيه، يعني المفروض ان الجماهير تقف مع اللعيبه برضه في موضوع التعادل او الخساره، ما يخلص. احنا بنتكلم في 4 ماتشات و6 بونت، يعني اول الدوري 6 بونت، الموضوع لسه قريب، في ماشي في تقصير من اللعيبه، ممكن في توفيق عدم توفيق. الشوط الثاني النهارده رايحين ب4 اهداف، خلاص يعني ان شاء الله نقفل الماتش ده، وان شاء الله اللي جاي نركز فيه، ولسه بدري على الدوري، يعني حرام ان اللعيبه كل حاجه تشيل او الجهاز الفني هو اللي يشيل مسؤوليه، لسه بدري على الكلام ده يعني. طيب احنا زي نمون كتير في بورسعيد، عصام مركزه في المكان اللي عصام عبد العاطي بيلاقي نفسه فيه. انا طبعا بلاقي نفسي في ديفندر تحت يعني ديفندر في نص الملعب، بس كابتن طلعت يعني انا كنت معاه في الشرطه، لعبت معاه 3 سنين، لعبت تحت الفراوده، لعبت باك ليفت، لعبت باك رايت، يعني هو بيعرف يخلي عصام يلعب في اكتر من مكان، بس انا يعني انا برتاح في نص الملعب بالذات. طيب انا ملاحظ ان عصام السنه اللي فاتت والاوراق كنت بشوفها بتبقى لعيبه متميزه جدا في الدوري ناحيه الشمال، كنت بتنطلق وتروح لغايه الرايه. تمام. يعني من ال4 ماتشات دول مش شايفها في عصام. والله بص انا هقول لك على حاجه، احنا اولا جايبين اكتر من 10 لعيبه، تمام، وفي 15 لعيب من النادي المصري من الناس القديمه، عايز اقول لك ان تعالى يعني 5 قدام مفيش تجانس اصلا. وثاني حاجه كمان انت عارف ان عصام جاي الناس كلها حاطه عليه امال، هو وعبد الحكيم وايمن سعيد، يعني احنا عايزين ندي كل حاجه، وفي نفس الوقت مش عارفين نطلع الاجوان، يعني ولا لعيب من الناس اللي جديده انا شايف من وجهه نظري طلعت نص اللي كان عندها، يعني توبه كان في المقصه كان شايل فرقه، عصام الحمد لله وايمن كانوا شايلين فرقه، عبد الحكيم كان شايل في البروجكت، لعيبه كتير كانت شايله فرقه، فكله لما اتجمع في مكان واحد يعني عايزه موضوع وقت شويه قبل بس ما ربنا يكرم ان شاء الله. عايزه وقت كويس. طب بالنسبه بقى للاصابه بتاعتك؟ لا اخر حاجه الاصابه الحمد لله احنا المفروض احنا عملنا عمليتين، كانت عمليه تحسين نظر وعمليه تركيب العدسه، وكان مستر كامل عرض علينا السفر بره، بعتنا التقرير بره في اسبانيا، انا الحمد لله ان انا مش محتاج يعني بره الحمد لله. طيب انا حابب ارجعك انا شخصيا، ربنا يخليك يا رب. اسعد واحد في بورسعيد والله العظيم، لان انا عايزك تفرح وعايزك تستعيد. ربنا يخليك يا رب. عصام الطبيعي الجميل اللعيب كويس قوي. ربنا يخليك يا رب. ان شاء الله انا هجيب جون تاني وتالت ان شاء الله. ربنا يعزك يا رب. الله يخليك. متشكرين يا عصام. الله يخليك. الله يخليك.